السلام عليكم اخوتي، كي داير؟ بخير. معكم ياسين تشويكا. انتما كتشوفو مسكين ميت، الله يرحمو، الله يخليه. كتشوفو دايرينو في الطريق. هذا هو المشكل ديال الحيوانات. دابا كتربي عليه بالكبدة وكلشي، ملي كتجي تشوف كتلقى دافنينو، تشوف دافنينو على الطريق باش ما تمشيش يحشوم عليهم. عاود ميت، هانتوما فين دافنينو على الطريق. شوف الطوموبيلات يدوزو عليه، كلشي يدوزو عليه. شوف والله الا حشومو عيب وعار. تشوف بحال هاد الحوايج، هذا لما كتشوف حصان ميت مسكين الله يرحمو ودايرينو على الطريق. مات لك شي واحد الله يخلف ما ضاع، دفنيه في شي بلاصه ولا بعدي حطيه في شي بلاصه بعيده، ولكن باش تحطيه هنا راه عيب وعار، راه حشومه عليكم والله العظيم. الا حشومه عليكم كيموت شي عاود. وكتلوحوا في الشانطي، في الشانطي ها، في الشانطي كتشوفوا فيها. شوف تقريبا في الشانطي، عاود ميت وليو في الشانطي باش ماشي حشومه. القاسم لا تشري كيعطر بقى فيه بزاف صراحه والله، واحد الدرجه ما تصورش عشني يبقى فيه واحد الدرجه ما تصورش. يعني عاود مات فين دافنينو، ليحينو في الشانطي. شوف حشومه عليكم والله الا عيب عليكم، وحشومه حشومه عيب وعار. واش كتعقلوا بان هاد البهيمه مسكينه بان راه كانت كتهزك وكانت كتدخل لك ديال الخبز وكنتي خدام عليها ولا كنتي بزاف د الحوايج، ولكن فاش تموت لك، فاش تموت لك تلوحها في الشانطي بحال موك اللي يدوز عليها، يدوز عليها حشومه، راه عيب وعار والله القسم. الى عيب وعار يمنك دابا لكم، ولا هادشي اللي كيأثر في الكلب بزاف، راه حشومه، راه حشومه عليكم، راه حشومه عليك. مات لك شي عاود دفني في شي بلاصه عطيه قيمه، راه ماشي مات لك بحال مات لك شي حاجه اخرى، راه تا هو بحال بحال الانسان مسكين. راه مذكورين في القران، هو راه مذكورين في القران. هادو اللي كدبروا راه عيب عليكم والله القسم، الا عيب عليكم والله القسم. واش لبقى شاف ديك العباد ديال الله يخلف ما ضاع؟ الله يخلف ما ضاع، راه مات الله يخلف ما ضاع. ولكن باش تحطيه في الشاطئ على الطريق اللي ديز كيشوفوها. انا ديز في الطريق، راه موطوري، راه هو راه موطوري هو هادي. شوف راه موطوري هادي زبال ليا، بقى فيه الحال اثر فيا. انا ما نقدرش ندير بحال هاد الفيديو هذا، جاني عيب ندير بحال هاد الفيديو هذا، عيب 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 انا ندير بحال هاد الفيديو هذا. ولكن بغيت نوريكم من مولي الخيل اللي مات لي شي عاود، الله يخلف ما دار، الله يخلف ما دار. ولكن ما تحطيش على الشانطي، راه حشومه عليكم وقسما بالله الا حشومه عليكم. حشومه اللي عنده شي عاود مات ليه وعزيز عليه يدفنوا في شي بلاصه. واش الطوموبيلات كيدوزوا عليها عباد الله؟ الطوموبيلات كيدوزوا على البهيمات. يلاه كي غديروا مع هاد الناس هذا؟ شو ما عليكم، ديروا شي حل. الله يرحم الوالدين، عندك بهيمه هز في شي بلاصه حطها دفنها، ولكن باش تحطها في الشانطي اللي دايز يدوز عليها راه عيب وعار اصاحبي، راه عيب وعار والله القسم الا عيب وعار. اللي دايز كيدوز عليه، واش تبغي شي واحد اصاحبي؟ ترى بقى في الحال دابا راه مرضت انا كاع، طلع لي الدم من نشوف انا حيوان بحال موكا مسكين مات، ماتوا لي حمولة لي حف الشانطي. واش هذا ماشي عيب وعار هذا؟ ها محشوماش، محشوماش عليكم. تلوحوا الحيوان مسكين تلوحوا بحال موكا، هذا هو الخيل. الله يرحم الوالدين، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. الله يرحم لكم الوالدين اللي عندو شي عود الله يخلف ما ضاع مات ليه، راه ما يلوحوش في الطريق، راه عيب وعار تلوح عود في الطريق. انا ديزام موطوري، ها موطوري، ها ديزام موطور. تا كيبان ليا مسكين مليو بحال موكا في الطريق، اشناهو هادشي اشني؟ ماشي حشومه، ماشي حشومه، حشومه عليكم والله، تا حشومه عليكم بالله. اش راه كيضر في الخاطر هادشي؟ والله تا كيضر في الخاطر بالله، بلي تشوف حيوان مسكين عاود ميت ومولاه سامح فيه وفي الليحو، ليحو في الشانطي. شوف عباد الله، مابقاش ليا زمعي نحولو انا، والله لقيت ليا زمعي تنحولو بالله، قسما بالله تنحولو، ميبقاش هنا هاد العود هنا. ولكن مالقيتش ليا زمعي، الطريق خاوية كيدوزو من الطوموبيلات. وكان داخل شويه قدام، انا جريت واحد شويه عاد جرت لايف، تا جريت واحد شويه كان داخل تا الشانطي. راه حشوم عليكم اصاحبي والله الا حشوم عليكم، الله ياخذ الحق في هادشي اللي كيديروا هاد الناس هادو. واش هذا العود اللي كتبارك عليه كتورديه وتوكليه وتشربيه وتخليه ما دير عليه، في الاخر يموت لك وفي الاخر تلوحي في الشانطي؟ واش تلوحي في الشانطي عباد الله؟ ترى انت ما يخش العقل اصاحبي، واش عاود تلوحوا في الشانطي اصاحبي؟ واش هو راه حشومة عليكم والله الا حشومة عليكم بالله، حشومة. الناس كتشوف دابا كتألم، الناس كتشوف مسكينة كتألم، كتشوف شحال من واحد دابا داز وشافو بقى كيشوف فيه مسكين، بقى فيه. راه ما بقاش شي طوموبيلات واقفين هنايا، كيفاش نقول لك بهال هذا مالو مسكين؟ ولكن باش تلوحوا في الشانطة عباد الله، هانتوما شوفوا، انا غنقول لكم الواقع، شوفوا عباد الله، شوفوا اللي حينو عاود ديال التوريضة
ميت شي واحد مولاه شوف الله يلاه شوفوا اخوتي شوفوا وبارطاجيو هاد اللايف هذا باش يوصل للناس اللي كتموت مات ليش يعاود كيلوحوا في الطريق راه حشومه اصاحبي انت واش مات لك عاود تخلي شي ما درتي عليه كتجي كتحرم رزقك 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 طرف ديال الخبز ديال وليداتك كتفضل عليه هو كتجيب ليه هو الاول ياكل قبل ما توكل وليدك كتوكليه هو الاول وفي الاخر ملي موت لك تلوحي في الشانطي واش هذا ماشي عيب وعار عباد الله دخلنا عليكم بالله هذا ماشي عيب وعار والله يتعيب وعار بالله واولادك ولادك ما كتوكلهمش وكتوكل عودك ملي كتجي من الخدمه كتكون خدام كتجي من الخدمه كتطول عليه هو الاول قبل ما تشوف ولادك قبل ما تشوف ولادك وفي الاخر ملي يموت لك تلوح في الشانطي الطوموبيلات يدوزوا عليه الطوموبيلات كيدوزوا عليها واش هذا ماشي حشومه شرك ياثر في القلب هادشي وحق الرب الى لك ياثر في القلب راه حشومه عيب وعار صاحبي قسما بالله هاد لاصاره اللي بغي يجي يحيدو يديرها في يدير في سبيل الله الناس اللي كيتفرجوا في هاد اللايف راه في سيدي حجاج فين كيعمر الموسم ديال سيدي حجاج فين كيعمر الموسم ديال سيدي حجاج راه كاين في هاد الهبطه هادي اللي كيعرف شي واحد يجي يعاونو يجرو مخرجو يجي هنا ويجي يخرجو انا باقي هنا انا ما نحيدش من هنايا تنخرجو هاد العوده هذا من هنا راه حشومه صاحبي الطوموبيلات يدوزوا عليه واش هادشي راه عيب صاحبي بزاف عيب بزاف والله يتعيب بالله عيب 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 شوف عاود ديال التبوريضه هو ميت ميت مسكين شوف المليوح شوف المليوح على الشانطي راسو مسكين طيح على الشانطي اويلي اويلي والله يتحشومه بالله قسما بالله تحشومه السلام عليكم خوتي راه هادشي راه عيب وعار والله القسم هادشي اللي كتشوفوا فيه نتوما دابا حاليا خوتي قسما بالله على العظيم خوتي الى عيب وعار باش تكون عندك عود كتوكل ليه كتسر بيه كتمشي دارك هي الاولى ما كتدخلش ليها حتى كتدخل عنده هو تطلع عليه ولادك ما كتجيبش ليهم ما ياكلوا كتجيب ليه هو ما ياكل وفي الاخر ملي يموت لك تلوحي في الشانطي اش هادشي اصاحبي اش هادشي اصاحبي راه حشومه عليكم اصاحبي الله يرحم الوالدين الله يجازيكم بخير الله يطولنا عمركم راه حشومه اصاحبي انا راه اغلبيه الناس انا بصح كنبقى فيهم هاد العود هذا واللي بغى يجي لي حنا في سيدي حجاج دابا اللي بغى يجي يتعاون معايا نخرج اللي بغى يجي هو في سيدي حجاج انا نوري لكم اللي بغى يجي لي دابا نحيدو من نديرو فيه هاد الخير هذا مسكين حشومه اصاحبي عاود مسكين اللي في الشنطه اصاحبي قدام الطوموبيلات اللي دايز يشوف فيه اللي دايز يشوف فيه ماشي حشومه بالله تاثر في القلب كلشي عباد الله دابا كتشوف في الطوموبيل الديزين اللي داز كيطلع عليه اللي داز كيطلع عليه والله اللي عنده شي عاود الله يرحم لكم الوالدين ما عندكم شي عاود الله يخلف مطاع الله يخلف مطاع ما تلوحش في الزنقه ما تلوحش عودك في الزنقه وعلى الشانطي تا شوفوا عباد الله ولا لا طلع لي الدم نكذب عليكم طلع لي الدم في هاد اللقطه هادي وعباد الله مات لي عاودك خلي ما كندير عليه ما كنتقاتل على قبله وفي الاخر اصاحبي نمشي نلوحو في الشانطي قدام عباد الله اللي دايز يشوف فيه علاش ما نحطوش شي بلايصه لهي وندفنو في شي بلاصه لهي ولا بلا ما ندفنو غنحطو لهي في شي بلاصه ندرقو على عباد الله وشويه دابا غيخنز وغيعطي الريحه وغتبقى الريحه هنا راه حشومه اصاحبي والله الا حشومه عليكم انا راه جايه مع الطريق راه موطور هاديز وي بان ليا بان ليا عثر فيا نكذب عليكم قسم بالله عثر فيا هاد العود هذا والله الا بغى يجي شي واحد دابا سيدي حجاج سيدي حجاج دابا راه الموسم راهو كيعمر الموسم ديال سيدي حجاج هو هنايا يجي نحولو دابا النمره ديالي راه هي كاينه 06 60 29 21 50 06 60 29 21 50 06 60 29 21 50 اللي بغى شي حاجه عيط ليهم نجيو نحولوا منا الله يرحم لكم الوالدين الله يرحم لكم الوالدين الناس اللي كتحب الخير راه دابا كاين اللي كيبكي قسما بالله الا شفت انا كنحس شي وحدين دابا كيبكي ويقول لك شوف هذا الشيء هذا كيبكي وعا كيشوف عاود الشانطي عباد الله عاود الشانطي واش ما عباد الله ترى ما غتسط انا مع هذا الشيء انا درني راسي دابا نكذب عليكم درني راسي بزاف او بنادم ميت لي عاود وبارك عليه الله يخلف ما دعا الله يخلف ما دعا ولكن تلوحي في الشانطي الشانطي راه عيب وتلوحي في الشانطي وعاود زوين تبارك الله الله يرحمه الله يرحمه ويوسع عليه مسكين في هذا النهار ديال اليوم ولكن راه حشومه يتلاح في الشانطه اصاحبي عيب اصاحبي عيب والله يتعيب والله شي كيأثر بزاف باش انا نموت ويدوزوا عليا الطوموبيلات ويدوزوا عليا الكاميوات ويدوزوا عليا هادشي علاش هادشي علاش هادشي راه حشومه كدور في الخاطر والله حتى كدور في الخاطر بالله تعصبت انا كاع من الزبل هذا كامل اللي كيديروا هادشي حشومه عليهم اصاحبي الله يتحشومه عليهم بالله الله يتحشومه حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حشومه الله ياخذ الحق اللي داير هادشي هذا الله ياخذ فيه الحق باش تلوح عاودك في الشانطي قدام الطوموبيلات دايزين عليه اشنو هي هادشي اشنو هادشي اشنو اللهم انا منكر اللهم انا دا منكر
هذيك نحبوا الخيلو تحبوها بالفم، حب جمعتك عاودك الله يخلف ما ضاع، دفني في شي بلاصه لهي ولا حطيه في شي بلاصه، ما تحطيش قدام الشانطي، راه عيب تحط عاود قدام الشانطه صاحبي، انت راه حشومه صاحبي والله، الله يسح حشومه بالله، وسمحوا لي سمحوا لي اخوتي انا ما تعصبتش، ما نكذبش عليكم، تعصبت، بقى في الحال ملي شفت هاد العاوده انا بان هاد العاوده هذا مولاه خلى ما دار عليه، لعب به قصر به ما خلى ما دار عليه، نهار مات لك لحسي في الشانطي، قلت له عاود في الشانطي، واش مريض ولا لا؟ واش عاود كيتلعب في الشانطي؟ شو عيب هذا الطنوبيل اللي دايزين عليه شو؟ هو كمية الشانطي، حشومة، والله يا حشومة بالله، الله يا حشومة عليكم، وسمحوا لي بزاف اخويا، استودعكم عليكم الله، الله يرحم الوالدين، واللي بغى راه البلاصة ديالو سيدي حجاج في عمر الموسم، يجي تعاونوا يخرجوا شوية هنايا، نجروا نحيدوا. والسلام عليكم، شكرا شكرا، الله يدير الخير.